شغله، اسمع بديعه، هالبحث بدي بيعها، بدي بيعها واخرج فهمت؟ بقى صهري بقى، احسن ما تنزل على معدتك بتعمل لك تلبك معوي. يا حبيبي انتوا اللي جوزتوا اختك ها؟ انا اللي تجوزتها، انا تجوزتها مش هتطبخ لي الي، ما تطبخ لي حضرتك يا ابو حاج، فهمت؟ بدكم تطبخ لك الك خلوها بدكم، خلوها هيك مثل المخلل. فوتي بديعة، فوتي دبي اغراضك، مالك قاعدة ببيت هالواطي ولا دقيقة. شو علي ما علي ليك علي، بوصك والله في بقول بوصعه. فوتي بلا شوف بركي بدي احشرك اياها بمخارك، طلع لك اياها من قفا راسه، كل ما واحد حكى بدي اجيب البارودة لك، يا ريت تعرف تستعملها. حبوا بعض حبيباتي، حبوا بعض، الدنيا ما دامت اذا المحبة نامت. طلع صافي عني، طلع صافي عني كمان. ليش ما تنطلع؟ عن بضلوا عم يبعدوا رايح شوف شو القصة وبرجع. اصلا ما بعرف كيف عايش ببيته لهالمتخلف. ضرب اللي سن ما يرد ان شاء الله. لا تطلعي من هيك ولا روحي مع اخوك. لك شباب شباب ما حزم شو صحني مش قادرة تعمل هالمشكلة. اسكت الوقت الطابع وبتضرب وبتضرب. لكن ليش معصب هالتعصيبة حياتي انت؟ يا عم عيونه، لكن قلت بتجوزوا مع اخته انا. شو لك شباب؟ لك شو شباب؟ كل يوم كل يوم كل يوم من اول ما تجوزنا بيجي هيك بيقعد على قلبي، بيقعد هيك على صدري، على راسي مثل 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 ملبخ يعني ملبخ. ايوه عليك بلبخت البيت، بلبخت البيت. لك يا اخي حقي ارتاح، حقي نام، ما بروح ما بروح لحتى تقتلني الناعوصه وهيك قدامه، هيك هيك بكبي وما بروح. حقك اخوي حقك، كان لازم من زمان تحط حد لهالقصة، كان لازم من زمان تقطع راس البس. لك انا بس في الوقت الثاني قطعت لي راسي انا والبس، بس قول لحالي اليوم بزوق بكره بزوق، اليوم بزوق بكره بزوق، بكره بزوق، اليوم بزوق، بعد بكره بزوق، اليوم بزوق بكره بزوق، ما كان يزوق. وكل ما ضاع الكوز بزوق يقول لي حرام عليك ولا اسعد شباك هذا اخوك الصغير نونو، ولا مدخن ولا هالنونو، بيطلع باربع اطراف هيك مكبوس لحاله بالليل، اذا كبر شو بصير؟ بصير وحش كاسر هذا هالنونو، وحش كاسر. بعدين شو دخلني فيني انا؟ بدي ربي بلاد العالم انا. شو صغروا الزمان قد الشنطة. بس انت الحق.